السلام عليكم ورحمة الله الدراري، نتمنى تكونوا كامل بخير على خير. اليوم غادي ندير واحد ال trajet ان شاء الله. غادي ندير فيه ان شاء الله تقريبا واحد 50 كيلومتر. وال trajet هذا ان شاء الله غادي يكون من جماعة اوكونت، تقريبا واحد 6 كيلومتر على جماعة اوكونت، وان شاء الله جماعة ايداغ نضيف. دابا 7:28. الجو زوين تبارك الله. وال trajet هذا ان شاء الله تقريبا غادي يكون تقريبا 1800 1600 متر ديال dénivelé، وان شاء الله غادي يكون يعني غادي يكون دقه دقه، غادي نستمتع ان شاء الله بالاجواء وغادي نكتشفوا ان شاء الله يعني جماعة إيداغ نضيف. نحاول ان شاء الله الا كان عندي الوقت يعني ندور كامل هذوك الدواوير اللي كاين تما اللي معروفين، وان شاء الله الا لقيت شي بلاصه، الا لقيت شي واحد تما كيكري بيوت ولا شي حاجه غنبات تما، ونقدر ان شاء الله نكمل لتفراوت من إيداغ نضيف لتفراوت ان شاء الله. وان شاء الله تفراوت غادي نبات فيها عاوتاني، ونشد الطريق عاوتاني نرجع للدار ان شاء الله بحول الله. هذا هو ان شاء الله غادي يكون ال trajet ديالي. او قلت ها هي ال départ، انا درتو في هاد البلاصه. كما كتشوفوا كيف ما قلت لكم عندي تقريبا واحد عندي 1600 ديال متر، 1630 متر ديال الطلعه. عندي تقريبا نقدر نتمشى بواحد 10 كيلومتر، عندي 50 كيلومتر، يعني خصني نضربها، نقدر نضربها في واحد 5 السوايع. الطريقه هي كي دايره. هاد l'application سميتو Komoot راه فيه كاع les détails، باش تسهل عليكم الخرجه ديالكم. كما تشوفوا عندي شويه الهبطه، عندي طلعه كامل حتى لهنا حتى ال pic، غادي نهبط وطلعات، يعني كاينين طلعات وكاينين هبيطات حتى نوصل ان شاء الله نفوت امس خسان. عاد تما غادي تكون عندي واحد الهبطه لايداغ نضيف ان شاء الله. هادشي اللي كاين. الطريق كلها قدرون، كلها قدرون، الطريق يعني مزيانة، يعني تقدر تجي بكرافات، تقدر تجي يعني بال VTT، ما كاينش مشكل. حنا قربنا لاوكنز، هي اوكنز الفوق، ولكن حنا غادي نجيبو لها الدور، الطريق دايرة. هنا الخطرة كاين الحوان، هذه جامعة أوكنت، كاين الحوان تقدر يعني تشريو أي حاجة بغيتوها وتكملوا الطريق. هذه الطريق اللي كدينا لإداكنيديف. donc فاش تجي ليوغنز تتوصل واحد ال croisement، غتشد اليسار ديالك. الا شديتي اليمين غتمشي ل tunnel. حنا غادي نمشيو لإداكنيديف. حتى لدابا ضربنا 5 كيلومتر. طلعات تلقى فيها 8، 9%. واو على بندر. شوفوا عندهم حقول يعني مدريسين نقيين على حساب الفلاحة. وهذا الشلح راه كيعرفوا هذه القضية هذه، يعني عندهم حقول زوينين يعني دايرين على الدوار. حنا دابا في 1120 متر على سطح البحر، وحتى دابا ضربنا 260 متر ديال dénivelé. وحاجة أخرى عندهم connexion تبارك الله كاينة، هذوك اتصالات إيوي كلهم خدامين مزيان. عندي أنا في الدوار connexion عندي ثقيلة، هنا في connexion ومازال خدام ال VPN، خدام ال VPN وال map وكلشي كاع ما كتطلق عليا حتى حاجه، كلشي خدام بخير. يوتيوب حتى هو كلشي خدام. دواوير إساكن تقريبا حتى هما دواور زوينين و تلقاهم ميسرين تبارك الله. طلع اخوتي تتسناني، ها هي وقيلا هي فين غضرب هاد 1000 متر ديال الطلعة كاملة. ها هي هادي الطلعة غادي نضربوها ان شاء الله ومن بعد يحن الله. انا فين كاين ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا. ها هي الكوموت راه كيصور كلشي. انا فين كاين، ها هي الطلعة كاملة خصني نكمل هادي كاملة. خدام G8، عندي capteur cadence ها هو راكبو هنا، وعندي الصوت ديال القلب. شوفوا لي هذا المنظر هذا تبارك الله. 13. باقا تابعني واحد الطلعة، ومن بعد تكون عندي هبطه. شوف واحد الفيو زوين تبارك الله، ناسي نزومي. تبارك الله. هاد الدوار اللي كتشوفوه دابا سميتو دوار انزكير. وتقريبا وصلت للصومي ديال الطلعة الاولى اللي عندي. ها هي تقريبا وصلت تقريبا يعني للصومي. ودابا حنا في 1340 مترو علو على سطح البحر. وفتتوصل لهاد البلاصة هادي تتشم ريحه الزعتر، يعني الزعتر كاين فين ما مشيت. مازال عندي هاد الهبطه وعاوتاني طلع الفوق. خاوي. المحقون هذا كيصفي لينا الماء، الا كان فيه شي حاجة كيصفي. لا قضية الماء كاع يعني ما تهزو ليها، الماء كاين موجود فين ما مشيتي، الحمد لله الماء كاين فين ما مشيتي. حتى الا ما لقيتيش مطفيين بحال هكا راه كاينين حوان. القنبه normalement خصهم يربطوها مع شي حاجة باش ما تطيحش. واحد السيدة جات تسقي، خليو ليها. السلام عليكم، عتكاج ياك؟ هكا الصحاب، شكرا. نعم ربي، نعم ربي. يا ان شاء الله سيدنا. اوهو هاني يا واحدة يا ربي ياك، سبح ربي، يا ساكنة يتغيظ ياك؟ يا ساكنة. مزيان، يسخر ربي. يا ان شاء الله لا سولين الصغار تقريبا دكا. اييه هكا السبح ربي، شكرا ربي العوان. منطقة إيساغن تبارك الله عندهم باقي عندهم اللوز، باقي عندهم اللوز، باقي عندهم الشجر، ماشي بحال الدوار عندنا. الدوار عندنا تقريبا اللوز تقريبا كله مات، هنا باقي فيه اللوز تبارك الله خضر. حنا دابا راه في الغابة، فوصلوا سي دوار ان شاء الله تلقاو اللوز كاين موجود. غير هو هاد العام ما ولاتش اللوز، ما كاينش نهائيا. بقات ليا 29 كيلومتر باش نوصل إلى ماليف. الجو هنا بارد شوية، ماشي بحال مع الطلعة كاين فوق، كاين الريح والهواء زوين بارد، ماشي بحال أوقات. أوقات شوية سخون القضية شوية، راه كاع الناس سخون الحال اليوم. اليوم والبارح كاين السر، الجو زوين تبارك الله. حنا باقي طالعين. مدرسة، شوفوا لي شحال تبارك الله ديال اللوز عند هاد الناس هادو. شوفوا راه غير واحد البلاصة، يعني بقعة فيها اللوز تبارك الله، سعداتهم صراحة. حنا مبقاش عندنا اللوز، قليل فين تتلقى شجرة ديال اللوز تبارك الله. مقهى كيف سادة. خوان جيت نستعرف هاد تحت هاد الشجرة هادي، ما بقات لينا كاين طلعة، باقي مازال عندنا الطلعة هادي، الطلعة الثانية اللي خصني نكملها. تقريبا ضربنا 37 كيلومتر. وهاد الطلعة وصلت فيها النص، باقي ليا النص الاخر. طلعت تقريبا تلقى فيهم 14، ما كتساليش 14 13، داكشي فاش كتبقى. يعني كندير الخفيف بعض الخطرات حتى ال pignon الاخر، كندير حتى هاد ال pignon هذا، وعندي 24 في الكاسيطه الاولى. الطريق شوية قويصحه. المهم هاد الدوار اللي وصلنا ليه دابا سميتو إيمي تقريبا قريب لتودما. ال pic وصلت ليها، يعني اعلى نقطة هي 1648، هي فاش كاين انا دابا. من هنا عندي هبطه كاملة ان شاء الله حتى لإيداكملت. طريق زوينة صراحه، واخا طلاعي. المهم طلع ساليتو، بقى ليا غير الهبطه ان شاء الله. و تعطلت شوية في الطريق صراحه. دابا 11:45. نكملو الطريق. كيف ما قلت لكم الطريق هاد الطلعة هادي ما بيهاش، يعني قلت تقريبا تتوصل بين 14%، يعني ما تتهبطش على 14، توصل 14. الناس اللي عندهم bagage الله يحسن العوان، اللي عنده bagage شوية غيتمحن، غادي يهبط من البيكالا غالبا. انا عندي بيكالا فيها 12 كيلو، وهذا عندي شكاره فيها تقريبا واحد 3 كيلو ونص، وقراعي الماء ديال 600 ml، وحده ديال 500. طريق زوينة صراحة تستاهل. هنا كيبان لك او جبال، هنا كيبان لك السهول والله الهضاب، مناظر زوينة صراحة. تاغديش بقات لينا 2.3 كيلومتر عين كاينه في هاد الهبطه هادي. ونكملو الطريق ان شاء الله. حاجة راكي السقايط فيما مشيتي، ها هو الماء تقدر تشرب من هنا، يعني الماء كاين موجود. نقدر نعمر بيدوزة. هذا ما بارد. الطريق ان شاء الله. باش تفوت هاد ال village هذا فين عمرنا الماء، يعني تلقى واحد ال croisement، وحده الطريق وحده كدير إيداكملت، وحده كدير تانيت. ها هو ال croisement هي هادي. كانت عندنا 34 كيلومتر، وإيداكملت بقات ليا 8 كيلومتر. في ال retour ما عرفتش واش غادي نرجع في نفس الطريق ولا غادي نمشي على طريق ثاني، حيت الطريق ثاني حتى هي راه كدير للدوار فين انا ساكن. عندي كاملة دابا هبطة ان شاء الله حتى نوصل لإيداكملت. هاد ال village اللي وصلت ليه دابا، يعني قبل إيداكملت، سميتو أمسخسن. جيت تقريبا مع وقيت الغدا مع 12، وكنشم ريحة الطواجن هنايا. فشلوني والله الا فشلوني في ال pédale، ولكن دابا بقات ليا غير هبطة، كلشي هبطة، بقات ليا شي شوية اللي هي طلعة نفوت هاد أمسخسن، ونلقى واحد الطليعة صغيرة. باش ندخل ان شاء الله الخميس إداكونيضيف. خميس إداكونيضيف، السوق تيكون نهار الخميس، يوم الاربعاء. يعني عليا نجي غدا، ولكن انا اصلا معول باش نبات هنايا، ولكن ما عرفتش الا لقيت شي بيت غادي نبات، ما لقيتش شي بيت غادي نرجع بحالي، وغادي نكون ضربت تقريبا واحد 100 كيلومتر هذا النهار هذا ان شاء الله. الطريق زوينة الصراحة، والله الا عجبتني الطريق. الطريق ديال إداكونيضيف زوين على ديال تفراوت. هنا فيه مناظر، خصوصا مناطق إساكن كما قلت لكم. اللوز كاين فين ما مشيت، اللوز تبارك الله موجود. ها واحد السقاية، يعني ديما الماء موجود الحمد لله، وفيها الماء الحمد لله. الكباري المغربية الوسطانية اللي كاينة في قرابة اخرين ما كاينش، يعني كاين غير. كاين غير البوسطه. عجبني الخبز و تيزوين، هاي هاي فوق داك الجبل، نمشي معاه ان شاء الله. وبان ليا غنهبط لتحت هنايا، نقصي فيه داكشي اللي غناكل ونستريح واحد شوية، من بعد غادي نطلع تيزركوه ان شاء الله. بانت ليا شوية كاين شوية الخضوريه وكاين شوية ديال الظل تما، ان شاء الله غادي نلقى راحتي شوية هنا، حيت ما عندك فين تجلس هنايا، كلشي تقريبا ارض قاحله الا هاد البلاصة هادي، حيت اصلا هادي دايز فيها الواد، دايز الواد وغادي داكشي على وسط لهيه، وهادشي اللي كاين. نهبطو لتما ان شاء الله وعاوتاني نصور لكم. جيت لهاد البلاصة هادي حدا الواد، فيها الظل شوية، انا فين حطيت البيكاره ديالي، وهنا غادي هادشي اللي جبت دابا ما غاديش نعمرها حتى دابا، نخليها حتى من بعد، غادي نقصي هادو ومن بعد نعمر واحد البراريد ديالها حتى نشرب ان شاء الله، ومن تما غادي نستريح شوية بين ما نمشي ان شاء الله تيزركوه. المهم الاجواء هي هادي، الجو تقريبا تكون واحد 30 درجه، وكاين واحد شوية الريح، يعني الريح بارد زوين صراحة. ايوا هادشي اللي كاين. المهم نقصيو ونرجع لكم ان شاء الله. هذه هي تيزركوان. مشينا تلاقيت واحد السيد تما، الله يعمر هذا، سميتو يحيى. فاش دويت معاه قال لي مشيت لدوك البيبان كندق ما كيجاوبني حتى واحد، donc ما كيجاوبو حتى واحد، بقى تماك كيتسنى تقريبا شي ساعة. خلطت عليه بقينا كندويو، صافي مشينا عاوتاني دقينا ما لقينا حتى واحد، صافي وشديت الطريق ديالي رجعت. غنمشي من السوق ان شاء الله، غناخد شي حاجة نكمل بها الطريق ونرجع للدار ان شاء الله. donc في هذه الرحلة غادي نكون ضربت تقريبا واحد 100 كيلومتر، فيها 3000 مترو ديال ال dénivelé.